جاهزين شباب؟ داير؟ يلا شباب، نجهز صوت. الثور حبيبي، هذا يعني لقاء خاص، interview حتى الناس تتعرف عليك اكثر. ابدعت يا الثوري، اريد فد شيء يبيض الوجه. استخدم كريم كوين، يبيض البشرة، الناس كلها تحكي بيه، المنتوج الأول بالعراق. لك مسوين عرض ثلاث قطع ب60,000، لا فوقها ثلاث صابونات هدية. على وجهك أصفر، ليش ما تستخدم كريم كوين؟ لا لا اثير، انا قصدي على اللقاء. اثير، على اللقاء، يعني قصدي على اللقاء. انت جاهز؟ اثير، احكي لنا شلون بديت مشوارك الفني؟ البدايات أصعب شيء. البدايات دائما كنت أحاول أنه أحصل لي فرصة، أروح هنا، أجي منه، واسطة، مخرج، ما حد كان يعطيني فرصة، والطريق كان طويل، كلها كانت تحاربني، وانا بعدني شاب صغير، فلوس كرو ما عندي. تخيل كنت ادقها مشي من بيتنا حتى ما ادفع كرو مال كوستر، لان فلوسي ما تكفي. كنت اجرب امثل واعتمد على روحي. جربت وفشلت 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 وفشلت، الى ان ردت ابطل. يا علاوي، هذا النجم راد يبطل، روح اشتغل اي شيء. بيوم من الايام اجاني واحد نصحني، قال لي: اثير، اذا تريد تنجح استخدم كريم كوين، منتوج يبيض البشره، الناس كلها تحكي بيه، number 1 بالعراق، مسوين عرض ثلاث قطع ب60,000 وفوقها ثلاث صابونات هديه. علاوي، وجهك اصفر، استخدم كريم كوين. يا اخي اثير، انت شو عليك بوجهي؟ اصفر، احمر، شو عليك؟ يا اخي ركز باللقاء، الله يخليك ركز باللقاء. اثير، سمعنا من العصفوره. بس لحظه، العصفوره عايفه البيض مالتها والعش والافراخ وما دا تطير وملتهي تنقل اخبار الفنانين بالبرامج. شنو سؤالك؟ هي تجيب حكي وتوصل حكي. الثوري، قالوا عندك مواهب غير التمثيل. ايه، اني بصراحة من طفولتي احب الغناء، يقولون صوتي حلو. اها، سمعنا. وين القى بختي، وين وين القى حظي، وين؟ حلو. استخدم كريم كوين، الناس كلها تحكي بيه، يشيل الكلف جوا العين. استخدم كريم كوين، ويقول لك ثلاث قطع ب60,000 وفوقها هدية ثلاث صابونات. علاوة، وجهك طافية بيه الكهرباء، ليش ما تستخدم كريم كوين؟ يا اخي طافي بالكهرباء ابو السحب، انت شو عليك؟ يا معود، ركز باللقاء يا اثير، ما يصير هيجي، انا مبطل. لا لا، طفي الكاميرات، طفى حبيبي، مبطل ابو الكهرباء. حبوبة انت. اثير، واقف بالباب على حب الله، مرت من يمي العصفوره. هاي العصفورة اكيد تحسب لها راتب. قالت لي قبل التمثيل انت اشتغلت بعده مجالات. هاي العصفورة ابد ما كذبت، اكيد اشتغلت. قبل لا ادخل مجال التمثيل اشتغلت بالاذاعة، اقدم برامج مسائية، وكان برنامجي مشهور اسمه ليل العاشقين. مساء الخير، مساء الحب، مساء الاحساس، نلتقي بكم اليوم ببرنامجنا ليل العاشقين، وناخذ اول اتصال ونقول الو. مرحبا استاذ اثير. يا مراحب. اني حبيبي عافني، شلون اقدر ارجع عليه؟ الحل بسيط، استخدمي كريم كوين، منتوج يبيض البشرة، الناس كلها تحكي بيه، رقم واحد بالعراق، ومسوين عرض ثلاث قطع ب60,000 ويا هدية ثلاث صابونات. شكرا استاذ اثير. عفوا، بس من صوتك مبين وجهك اصفر، استخدمي كريم كوين. Cut. ابو السماسم، شو رايك باللقاء؟ ذا شي يموت، روح طقيت، اكيد بيضت وجهك. لا حبيبي، كريم كوين هو اللي يبيض وجهي، ينظف البشرة ويشيل الكلف، الاول بالعراق والناس كلها تحكي بيه، مسوين عليه عرض ثلاث قطع ب60,000، لا ويا ثلاث صابونات هديه. اثير، وجهك ابيض، تستخدم كريم كوين؟